السلام عليكم. في هذه الحصه اللي قبل ما نبداو بالدرس ديال الشكل ديال الفقره ديال الشكل المثلثي اللي هي كاينه في درس الاعداد العقديه، غنديرو تذكير بالدائره المثلثيه اللي قريتو في السانكيام عام. غنديرو تذكير وتذكير بالعلاقات ديال الدائره المثلثيه والهدف الدائره المثلثيه. تصنتوا لي دابا الدائره المثلثيه هاي الشعاع تاعها كيكون واحد. الدائره المثلثيه شعاعها واحد. تصنتوا مزيان، عاد تصنتوا مزيان. بحال هنا نعتبرو كاينه الزاويه بي على 6، زاويه اعتبرتها زاويه بي على 6. هنا اش غتكون بطبيعه الحال ناقص بي على 6، حقاش هنا المنحى المعاكس المنحى السالب، هنا المنحى الموجب. متفقين؟ غادي نشوفوا اش كتكون هنا بما انها كاينه بي على 6، هنا اش غتكون؟ هاد 6 غنقصو منها واحد، شحال هي 5. اذا 5 بي على 6. هنا شحال كاينه هنا كاينه بطبيعه الحال ناقص 5 بي على 6. متفقين ولا لا؟ واش متفقين معايا دابا ولا لا؟ متفقين. في هاد الحاله كان الكوس سالب والسينيس موجب، الزاويه تكون هي 5 بي على 6. متفقين. نعتبر بحال كاينه بي على 4. هنا بطبيعه الحال غتكون ناقص بي على 4. هنا اش غتكون؟ هاد 4 هادي غتنقص منها واحد، شحال غتعطيكم؟ هي 3. اذا غتشد لنا غدير 3 بي على 4. هنا غدير ناقص 3 بي على 4. متفقين. نعتبرو كاينه بي على 3. هنا اش كتكون؟ هنا غتكون ناقص بي على 3. هنا اش غتشد؟ هاد 3 غتنقص منها واحد، شحال هي 2. يعني هنا اش غتكون؟ 2 بي على 3. هنا غتكون ناقص 2 بي على 3. متفقين. نعتبروا بحال دابا كاينه بي على 4. باش كتكون ناقص بي على 4. 4 غتنقص منها واحد، شحال؟ هاد 4 اللي كاينه في الرقم غتنقص منها واحد، غتعطيك 3. يعني هنا كاينه 3 بي على 4. هنا كاينه ناقص 3 بي على 4. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا حنا سالينا هادشي. دابا غندوز للتذكير بالعلاقات اللي قريتو في السانكيام عام. تصنتوا لي دابا نرسمو دائره مثلثيه. ها هي سيدي. هنا نعتبر بحال كاينه طيطا، واحد الزاويه طيطا. هنا كاينه موان طيطا، هادي هي بي. متفقين. ركزوا معايا مزيان. هنا اش كتكون هنا؟ بي. دابا بي زدتي عليها دابا طيطا. شوفوا طيطا فين هي. ها طيطا بي زدتي بي. ها هي هادي. شوف بي راه هو هاد القوس كامل، هاد نصف القوس كامل كيتعتبر بي، كيشكل لك زاويه بي. دابا انت بغيتي بي زائد طيطا، بغيتي بي زائد طيطا. ها بي غتزيد على هاد الزاويه ديال الصغيره بي زائد طيطا. يعني طيطا غتجينا بي زائد طيطا. بحال دابا عندك هاد بي كامله غتزيد عليها الطيطا. بحال دابا نشرح لكم. بحال دابا عندكم هاد بي كامله، هادي كامله كتمد لك بي، خاصك تزيد عليها الطيطا، خاصك تزيد عليها هاد القوس هذا. ها هو ستو والو. يعني بي زائد طيطا. ركزوا معايا. دابا الا بغينا الكوس بي ناقص طيطا، بغينا السينيس بي ناقص طيطا. تبوا معايا؟ لا كاينه بي زائد، سمحوا لي، بي زائد طيطا. زائد طيطا. تبوا معايا؟ كوس بي زائد طيطا. فين كاينه بي زائد طيطا؟ هي هنا. فين كاين المحور ديال الكوس؟ ها المحور ديال الكوس هو هذا، هو محور الافاصيل. المحور الاراتيب هو المحور ديال السينيس. بي زائد طيطا اجي نسطوها على المحور ديال الكوس. ها هو تعطي قيمه سالبه ولا موجبه لنا؟ قيمه سالبه. اذا تساوي ناقص كوس طيطا سينيس بي زائد طيطا. هاد بي زائد طيطا غتسقط على المحور ديال السينيس. ها هو غتعطيك قيمه سالبه ولا موجبه لنا؟ قيمه سالبه. اذا كتساوي، اذا هذه كتساوي ناقص سينيس طيطا. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا الا بغيتي سيدي طونجونت بي زائد طيطا،
بغينا طونجونت بي زائد تيتا. طونجونت كلشي كيعرفها هي السين على الكوس. إذا طونجونت بي زائد تيتا هو السين بي زائد تيتا على كوس بي زائد تيتا. دابا السين بي زائد تيتا شحال؟ هي ناقص سينيس تيتا. كوس بي زائد تيتا هي ناقص كوس تيتا. ناقص غيتختلف مع الناقص، غتبقى سينيس تيتا على كوس تيتا اللي هي طونجونت تيتا. إذا طونجونت بي زائد تيتا هي طونجونت تيتا. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوزو اسيدي لبي ناقص تيتا. ملي سالي دابا بي زائد تيتا غندوزو لبي ناقص تيتا. تبعو معايا. دابا هابي فين جات؟ بي دابا انا جات هنا هابي. بغيت نقص منها التيتا، بغيت نقصها، واش غنرجع للور ولا غنزيد لقدام؟ بغيت نقصها غنرجع للور، يعني هادي هي بي ناقص تيتا. بحال انت كتقول بغيت نقص من هاد بحال عندك هذا هو بي من هنا حتى من الزيرو حتى نصف القوس هذا كامل كيشكل بي. بغيتي تنقص منه هذا بغيتي تنقص منه هاد الربع هاد الربع هذا هو هذا نقص منه هاد الربع هذا يعني خصني نرجع للور. لا بغيت نقص متفقين. بغيت نقص شي لوجيك لحقاش هذا هو منحى الدوران الموجب تاع الدائره وهذا هو منحى الدوران السالب تاع الدائره. اذا بغيت نقص خاصني نمشي للعكس، بغيت نزيد خاصني نمشي لقدام. هي بي ناقص تيتا. متفقين. دابا رجعت للور بي ناقص تيتا. بي عندك البي كامله حيدت منها هاد الزاويه ديال تيتا. بحال دابا انت بحال دابا عندك هاد لي تيتا هاد القوس هذا كامل تيتا من هنا حتى لهنا من الزيرو حتى البي من الزيرو حتى البي راه كاين كامله بي. انا بغيت بي ناقص تيتا يعني بي ناقص هاد القوس هذا هو هاد القوس هذا يعني بي ناقص هاد القوس هذا اللي هو هاد القوس هذا. هاو شوفوا من الزيرو حتى البي كيشكل كامل بي. دابا نصف القوس كامل كيشكل بي. دابا انت بغيتي بي ناقص تيتا الو غدير بي غنقص منها تيتا ترجع للور. متفقين. دابا تصنتو لي بغينا سيدي دابا الكوس تاع بي ناقص تيتا. هادشي ديال بي ناقص تيتا غتسقط على المحور ديال الكوس. سالبه ولا موجبه؟ سالبه. ناقص كوس تيتا سينيس بي ناقص تيتا. بي ناقص تيتا فين جات؟ دابا بغيت السينيس. فين هو المحور ديال السينيس؟ هذا هو المحور ديال الكوس كنقول لكم هو محور الافاصيل. محور الاراتيب هو المحور ديال الكوس. الوغ انت بغيتي السينيس بي ناقص تيتا غتسقط على المحور ديال السينيس. هو عطات قيمه موجبه ولا سالبه. في المحور ديال السينيس فوق كيكون موجب لتحت كيكون سالب معروفه. شوف بحال قلت خذ هادو معنا متعامل ومنظم. هو سيدي تصنت هو سيدي هو الفوق كيكون موجب لتحت سالب على اليمين موجب على اليسار سالب. محور الافاصيل هو المحور ديال الكوس. محور الاراتيب هو المحور ديال السين. السينيس بي ناقص تيتا بي ناقص تيتا غتسقط على المحور ديال السينيس. واش عطينا قيمه موجبه ولا سالبه؟ هذه قيمه موجبه اذا كتساوي سينيس تيتا. دابا بغيتي طونجونت بي ناقص تيتا. طونجونت بي ناقص تيتا كلشي فيكم كيعرف بلي طونجونت كيساوي سينيس بي ناقص تيتا على كوس بي ناقص تيتا. اش يساوي؟ دابا فين هو السينيس تاع بي ناقص تيتا؟ هو سيدي هو ناقص كوس تيتا. سين هو سين بي ناقص تيتا هو سين تيتا. سين بي ناقص تيتا هو سين تيتا. كوس بي ناقص تيتا كوس بي ناقص تيتا هو ناقص كوس تيتا على ناقص كوس تيتا. هاد الناقص اللي كتطلع الفوق كتساوي ناقص سينيس تيتا على كوس تيتا. سينيس تيتا على كوس تيتا
هي طونجون تيتا، كلشي عارفين بيكم. الو كتساوي ناقص طونجونت تيتا، ومنه طونجونت بي ناقص تيتا تساوي ناقص طونجونت تيتا. متفقين معايا لحد دابا في هاد العلاقات ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز لكم نكمل لكم واحد العلاقة أخرى. دابا غنمسح السبورة باش ندوز لعلاقة أخرى. دابا عطاكم دايرة مثلثية. ها هي سيدي، هاي دابا هو الصيغ، هاد هو بي، عندنا بي سور دو، عندنا موان بي سور دو. دابا عطاك هادي طيطا مثلا، هو هاد القوس هذا. دابا بغيت بي على جوج زائد طيطا. بي على جوج هو الربع هذا، بي على جوج هو الربع الأول اللي هو هذا، بحال هادي طيطا. بي على جوج، بي على جوج هو هذا الربع هذا كامل، هو هذا من الزيرو حتى ل. هذا هو بي على جوج، هو الربع كامل. بي على جوج زائد طيطا، هنا بي على جوج زيد عليها طيطا، يعني هي هادي بي على جوج زائد طيطا. نعاود نكتبها لكم بستيل اخر حقا زعما نكتبها لكم. هادي بي على جوج زائد طيطا. واش متفقين معايا دابا ولا لا؟ متفقين. دابا انا سيدي بغيت كوس بي على جوج زائد طيطا. بغيت كوس بي على جوج زائد طيطا، وبغيت سين بي على جوج زائد طيطا، ونخليو الطونجونت هو الاخر. دابا الا كانت عندكم بي على جوج، عقلوا على واحد القضيه. هذا غنشوفوها في الشكل المثلثي، غنشوفو غنعطيكم امثله. دابا لحد دابا كندير لكم العلاقات تاع الحساب المثلثي لحقاش غنحتاجوهم. ملي تكون بي على جوج الكوس كيتقلب كيولي سين، والسين كيولي كوس. الكوس غيولي سين طيطا، والسين غيولي كوس طيطا. كتبقى لك فقط لا سين اشاره كنديرها. دابا فين بي على جوج ناقص زائد طيطا هي فين هو المحور ديال الكوس؟ هو محور الافاصي، محور ديال السين ومحور الاراتيب. دابا كاينه كوس، بغيت كوس بي زائد طيطا، او كوس بي على جوج زائد طيطا. بي على جوج زائد طيطا بلا نصبطو على المحور ديال الكوس. هاي كندير هاد القيمه سالبه ولا موجبه؟ سالبه، اذا غتكون ناقص سينيس بي على جوج زائد طيطا. هاد بي على جوج زائد طيطا غتسقط على المحور تاع السينيس. ها هو المحور تاع السينيس، غتسقط على المحور تاع السينيس، غتسقط على المحور تاع السينيس. عقلوا بي على جوج زائد طيطا غتسقط على المحور تاع السينيس. ها هو المحور تاع السينيس. كما كندير هاد القيمه موجبه ولا سالبه؟ فكروا قيمه موجبه، اذا زائد كوس طيطا اللي هي كوس طيطا. دابا بغينا طونجونت بي على جوج زائد طيطا. طونجونت كلشي عارف هو كوس، وسمحوا لي لا هو السينيس بي على جوج زائد طيطا على كوس بي على جوج زائد طيطا. عرفتي علاش؟ لحقاش دابا نشرح لكم، انا نشرح لكم. دابا طونجونت تا واحد الزاويه الفا شحال كيساوي؟ هو سين الفا على كوس الفا. اذا الطونجونت تاع الزاويه غيساوي سين تاع الزاويه على كوس تاع الزاويه. سين تاع بي على جوج زائد طيطا شحال؟ هاي ناقص سين طيطا. سمحوا لي، سين بي على جوج زائد طيطا، ها هو سين بي على جوج زائد طيطا شحال؟ هاي هي كوس طيطا. كوس بي على جوج زائد طيطا هاي اللي هي ناقص سين طيطا. ناقص نطلع الفوق غتولي ناقص كوس طيطا على سينيس طيطا. واش فاهمين لحد دابا فهادشي اللي كندير ولا لا؟ فاهمين. دابا هادي شحال كتساوي؟ هاد الكوس غتعاود لتحت غيولي ناقص واحد على سينيس طيطا على كوس طيطا. بحال كي درتي غتقسم على الكوس وتضرب في الكوس، بحال كي درتي غتضرب في الكوس تقسم على الكوس. بحال كي درتي شوف انا نشرح لكم.
دابا هادي مساحة موان بي سي 2 شحال كتساوي؟ هي موان زان على سينيس تيتا على كوس تيتا. هاي بحال كتقول هادي هي موان زان في المقلوب تاع هادي. المقلوب تاع هادي هي كوس تيتا على سينيس تيتا. المقلوب تاع هادي دابا بحال هادي كتقول لي موان زان في المقلوب تاع هادي هي ناقص واحد في المقلوب تاع هادي هي ناقص واحد في الكوس تاع تيتا على سينيس تيتا هي ناقص كوس تيتا على سينيس تيتا اللي هي دي. متفقين؟ الوغ شحال كتساوي؟ ناقص واحد على طونجونت تيتا حق سينيس الكوس هو طونجونت. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا ملي سالنا بي على جوج زائد تيتا غندوزو للزاوية الأخرى اللي هي بي على جوج ناقص تيتا. فين غتجي بي على جوج ناقص تيتا؟ ها بي على جوج هو الربع الأول بكيكو نقص منو تيتا غيجيني ها هذا أسيدي هو بي على جوج ناقص تيتا سي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنمسح السبور باش كنولي لكم هنا سمحوا لي. دابا تابعوا معايا. دابا ها بي على جوج ناقص تيتا فين بغيت كوس بي على جوج ناقص تيتا والسينيس بي على جوج ناقص تيتا. الكوس اش قلت لكم يكون عندكم بي على جوج؟ الكوس كيتقلب سين. ها هو الكوس كنقلبو سينيس تيتا والسينيس كنقلبو كوس تيتا. كتبقى لي في الاشاره من عندي الكوس بي على جوج ناقص تيتا. فين بي على جوج ناقص تيتا؟ هاي وانا عندي الكوس اذا غنسقط على المحور ديال الكوس. فين هو المحور ديال الكوس؟ هو محور الاراتشي محور الافاصيل. سمحوا لي محور الافاصيل يعني لاكس دي زورتون لاكس دي زابسيس. لاكس دي زابسيس هو محور الافاصيل. لاكس دي زوردوني هو محور الاراتشي. عقلوا الكوس ديما كيكون في محور الافاصيل لاكس دي زابسيس. عقلوا ها هو هذا محور الافاصيل يعني لاكس دي زابسيس هذا هو الكوس. غنشدو نسقطو على الكوس. ها موجب قيمه ولا سالب عطاها قيمه. كي ندير قيمه موجبيه غتكون زائد غندوز السينيس زائد سينيس تيتا. راه نقدر نكتبها انا هي سينيس تيتا. متفقين؟ ندوزو للسينيس بي على جوج ناقص تيتا. اش عندك؟ قلنا السين كيولي كوس كتبقى لك اشاره. دابا علاش غنسقطو؟ عندنا السينيس غنسقطو على المحور تاع السينيس لحقاش عندنا السينيس. فين هو محور السينيس؟ هنا ها هو هذا. فين بي على جوج ناقص تيتا؟ ها هي غنسقط على المحور ديال السينيس. عرفتيني هذه قيمه سالبه ولا موجبه؟ قيمه موجبه هي زائد كوس تيتا كتساوي كوس تيتا. دابا نشوفو الطونجونت. طونجونت بي سور 2 موان تيتا اش كتساوي؟ كتساوي سينيس بي سور 2 موان تيتا سور كوس بي سور 2 موان تيتا. سينيس بي سور 2 موان تيتا هاي هي كوس تيتا. كوس تيتا كوس بي على جوج موان تيتا هاي سينيس تيتا اش كتساوي؟ هي واحد على سينيس تيتا على كوس تيتا. فهمتوني؟ شوف واحد فهمت دابا بحال كتقول هادي هي واحد في المقلوب تاع هادي اللي هي واحد كوس تيتا على سينيس تيتا على سينيس تيتا هي كوس تيتا على سينيس تيتا. بحال كتقول هادي هي واحد في المقلوب تاع هادي والسينيس على الكوسينيس هي واحد على طونجونت تيتا. اما العلاقه تاع حساب وتلاش دابا ساهلين دابا باش تحفظوه. ساهلين دابا باش تحفظوه. تاكل متفقين لحد دابا في هادشي ولا لا؟ متفقين. دابا غنقول لكم واحد الملحوظه انا غنضيفها لكم. ملحوظه هاد الملحوظه انا غنضيفها لكم تصنتوا لي. دابا نمسح السبوره باش نكمل لكم. دابا مثلا رسم دائره مثلثيه اخرى. سمحوا لي هكا ها الزيرو ها تيتا. دابا مثلا كنعطيكم كوس ناقص بي على جوج ناقص تيتا.
هذه كاين جوج طريقات، كاين جوج طريقات انا نوريهم لكم دابا وحلوا معايا وديكم مزيان. كتقول الطريقه الاولى، كتقول عندنا هذه ناقص بي سور دو، ناقص بي سور دو غنقص من هاد التساويه تاعها، اذا غنرجع للور ما غاديش لقدام، غنرجع للور. هاي ناقص بي سور دو ناقص تاع. اش قلنا الكوس ملي تكون بي سور دو؟ قلنا الكوس اسيدي كيولي سينيس. متفقين؟ قلنا الكوس كيولي سينيس. كتبقى لك اشاره غتسقط هذا على المحور ديال الكوس، ها شي طاقه سالبه، اذا موان سينيس تاع. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه غيدير كوس موان بي سور دو موان تاع، غيعمل بالناقص حقاش العلاقات كاين اللي غيخدم بي سور، غيقول غنعمل بالناقص، هي كوس ناقص بي سور دو زائد تيتا. متفقين؟ كوس دالة زوجية ولا فردية؟ دالة زوجية. إذا واحد العلاقات أخرى نتوما نسيتو، ها كوس هنا في كاينة ناقص تيتا ياك، كوس ناقص تيتا اش كتساوي؟ غتمشي تشوف سمحوا لي، كوس ناقص تيتا اش كتساوي؟ غتشد هادي غتسقط على المحور ديال الكوس، طاعتك موجبة ولا سالبة؟ موجبة. كوس تيتا سينيس ناقص تيتا اش كتساوي؟ هادي غتسقط على المحور ديال سين، هاد القيمة سالبة هي ناقص سينيس تيتا. كاين اللي حافظها بطريقة أخرى كيقول لك كوس دالة زوجية، إذا كوس موان تيتا كتساوي كوس تيتا. سينيس دالة فردية، سينيس موان تيتا كتساوي موان سينيس تيتا. دابا بغينا طونجونت موان تيتا، كاين اللي كيقول طونجونت دالة فردية، إذا كتساوي موان طونجونت تيتا. كاين اللي ما حافظهاش، كاين اللي ما حافظش دالة فردية، اش كيدير؟ كيدير طونجونت موان تيتا كتساوي سينيس موان تيتا سور كوس موان تيتا، وكيقول سينيس موان تيتا شحال؟ هاي موان سينيس تيتا، كيرومبلاسي هاي موان سينيس تيتا. كوس موان تيتا شحال؟ هاي هي كوس تيتا سور كوس تيتا كتساوي موان طونجونت تيتا. هاي كتساوي موان طونجونت تيتا سيدي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا ركزوا معايا، دابا اش كيقول؟ كوس موان هاد الزاوية هادي، كوس موان هاد الزاوية هادي، كوس موان تيتا كتساوي كوس تيتا، هادي كتساوي كوس بي سور دو بلس تيتا. كيقول ما عنديش موان بي سور دو، انا عندي بي سور دو زائد تيتا. ها هي كانت هادي بي سور دو، هادي غتكون اسيدي بي سور دو زائد تيتا كي شفنا قبيله. غيقول الكوس بي سور دو زائد تيتا من تسقط على المحور ديال الكوس، اش غتجي؟ سالب. غيدير كتساوي موان سينيس تيتا. كوس كيولي سين، كتبقى لك الاشاره. اذا كوس موان بي سور دو موان تيتا كتساوي موان سينيس تيتا. واش هي هادي ولا لا؟ نفسها ولا لا؟ نفسها. متفقين. دابا غنمسح السبوره باش ندوز نوريكم سينيس موان بي سور دو موان تيتا. الطريقه الاولى غيقول ها موان بي سور دو موان تيتا جاتني هنا، هادي غنسقط على المحور ديال 60. هاي جاتني قيمه سالبه ولا موجبه؟ يو سالب. سين كيولي كوس لحقاش عندك بي سور دو موان كوس تيتا. كاين غيقول طريقه اخرى، غيقول سين موان بي سور دو موان تيتا ايتيغال، غيعمل لي هنا بالناقص سين موان بي سور دو بلس تيتا. غيقول سينيس دالة فردية، إذا سينيس موان تيتا كتساوي موان سينيس تيتا، إذا سينيس موان بي سور دو زائد تيتا اش غتساوي؟ ناقص سينيس بي سور دو زائد تيتا. ناقص غيخليها سين، غيقول عندك بي سور دو، إذا السين غيولي كوس قلت لك، غيقول بي سور دو زائد تيتا.
ها هي بي سير دو زائد تيتا متجهه لك، غيقول غتسقط على المحور ديال سي لحقاش عندي سي. تعطيني قيمه بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. اذا غندير ناقص زائد كوس تيتا اللي هي ناقص سينوس تيتا. اللي هي سمحوا لي ناقص كوس تيتا. سمحوا لي عافاكم، هي ناقص كوس تيتا، ناقص زائد كوس تيتا هي ناقص كوس تيتا. دابا هادي تعطي ناقص كوس تيتا، وهادي تا هي هادي تعطي ناقص كوس تيتا، هادي هي تعطي ناقص كوس تيتا. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين معايا؟ دابا غندوز دابا الطونجونت. غيقول لي طونجونت ملي غيحدد جوج زوايا غنقول طونجونت صافي سهل. طونجونت موان بي سير دو موان تيتا اش غيساوي؟ هو سينيس موان بي سير دو موان تيتا على كوس موان بي سير دو موان تيتا. غنقول سين موان بي سير دو موان تيتا هي موان سينيس تيتا. سين هي موان كوس تيتا. سين هي موان كوس تيتا. كوس هي موان سينيس تيتا. غنقول ناقص غتختلف مع الناقص غتبقى كوس تيتا على سينيس تيتا اللي هي واحد على سينيس تيتا على كوس تيتا. بديت ولد كوس تيتا هبط لتحت حقاش هادي راه هي غنقول كتساوي واحد على طونجونت تيتا. هما هادو خويا هما دو زوايا خويا. متفقين حدا دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنمشي نوريكم هاد الزوايا خويا، تبعوا معايا. غايقول دابا انا بغيت نحدد اسيدي كوس موان بي سور دو بلس تيتا بطريقتين. فين هي موان بي سور دو؟ زائد تيتا، يعني هاد موان بي سور دو غيزيد على هاد الزاوية، يعني هاد موان بي سور دو غيزيد على تيتا. يعني غتكون هنا موان بي سور دو زائد تيتا، يعني هاي غيزيد على هاد تيتا. عندي الكوس سيدي الكوس كيولي؟ الكوس كيولي سينيس لحقاش عندي موان بي سور دو. فين هي موان بي سور دو زائد تيتا؟ هاي غنقول غنسقط على المحور ديال الكوس. المحور ديال الكوس كندير بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. اذا زائد اللي هي سينيس تيتا. غيقول كاينه طريقه اخرى، غيقول كوس موان بي سور دو زائد تيتا راه هي كوس غنعمل بالناقص، ناقص بي سور دو ناقص تيتا. كوس ناقص تيتا شحال؟ هي كوس تيتا. كوس بما ولا غيقول كوس بما انه داله زوجيه فان كوس ناقص هاد الزاويه كتساوي كوس هاد الزاويه اللي هي كوس بي سور دو ناقص تيتا. غنقول بما ان كوس داله زوجيه فان كوس بين قوسين ناقص هاد الزاويه كتساوي كوس هاد الزاويه، حقاش الا كانت داله زوجيه اف دو ناقص اكس كتساوي اف دو اكس، يعني كتبقى الداله هي متفقين. هاي لحقاش كوس ناقص تيتا هي كوس تيتا. هاي ولا يقدر يبدا من الدائره المثلثيه كي قلت لكم، غيمثل ناقص تيتا ويقول هاد ناقص تيتا غنسقط على الكوس. هاي موجب، اذا كوس تيتا غنسقط على السينيس. هاي المحور ديال السينيس او اسقاط على المحور ديال السينيس سالبه ناقص سينيس تيتا. متفقين؟ غيقول كوس بي على جوج ناقص تيتا شحال؟ فين هي بي على جوج ناقص تيتا في الدائره المثلثيه؟ ها بي على جوج ناقص تيتا تجيني هنا. غيكون علاش بي على جوج غينقص من هاد الزاويه، بي على جوج غينقص من هاد الزاويه، يعني غيرجع لور. بي على جوج غينقص من هاد الزاويه اللي تيتا، بي على جوج غينقص من هاد الزاويه اللي تيتا، يعني بي على جوج ناقص تيتا. عندك اسمي كوس غيسقط على المحور ديال كوس باش عرف اشاره. كي ندير اشاره كي شفنا كوس بي على جوج ناقص تيتا كيساوي زائد ملي يكون بي على جوج كتقلب سينيس تيتا. علاش درنا زائد؟ شوف بي على جوج ناقص تيتا سقط على المحور ديال كوس غتبقى قيمه موجبه، اذا زائد سينيس تيتا. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنمسح السبوره باش ندوز عاوتاني
سينيس موان بي سور دو بلوس تاتا. سينيس اش قلت لكم كيولي كوس تاتا. عندك موان بي سور دو زائد تاتا. فين موان بي سور دو زائد تاتا؟ هاي كلشي كيشوفها. هادي عندك السينيس، اذا غتسقط على المحور تاع السينيس. شنو هي القيمه سالبه ولا موجبه؟ سالبه، اذا كتساوي موان كوس تاتا. متفقين ولا لا؟ كاينه غير طريقه اخرى، غنقول لي عندي السينيس موان بي سور دو زائد تاتا، غتولي هي السينيس غنعمل بالناقص ناقص بي سور دو زائد تاتا ناقص تاتا. عملت في هاد الناقص غيقول عندك السينيس ناقص تاتا، هاي هي ناقص سينيس تاتا. اذا اش كتساوي هادي؟ ناقص سينيس بي سور دو ناقص تاتا. هاي سينيس ناقص تاتا هي ناقص سينيس تاتا. هاي غيقول دابا سينيس بي على جوج ناقص تاتا. غيقول فين هي بي على جوج ناقص تاتا في الدائره المثلثيه؟ غيقول لي هاي هذا. غنقول خاصني نسقطها عند انا دابا عندي السينيس، اذا خصني نسقط على المحور تاع اش؟ تاع السينيس. اش عطيني؟ قيمه موجبه ولا سالبه؟ قيمه موجبه. اذا غتبقى ناقص تعطي قيمه موجبه، هاي زائد سينيس اش كتقلب؟ كوسينيس. كوس تاتا كتساوي ناقص كوس تاتا. هادي راه هي هادي مباشره، هادي درتها مباشره من الدائره المثلثيه، وهادي عملت بالناقص. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا سمحوا لي نمسح السبوره باش ندوز الطونجونت تاع ناقص بي على جوج زائد تاتا. الطونجونت كلشي كيعرف هو السينيس ناقص بي على جوج زائد تاتا لا كوسينيس ناقص بي على جوج زائد تاتا. غيقول لي السينيس ناقص بي على جوج زائد تاتا شحال؟ ها هو ناقص كوس تاتا. وغيقول لي سيدي الكوس ناقص بي على جوج زائد تاتا شحال؟ كوس ناقص بي على جوج زائد تاتا شحال؟ هاو هو سينيس تاتا. غيقول لك كوس غنهبطو في المقام، غيولي هو ناقص واحد على سينيس تاتا على كوس تاتا. غتولي هي ناقص واحد سينيس على كوس هي طونجون تاتا. هاي هي هاي. متفقين ولا لا؟ متفقين. سمحوا لي نمسح متفقين لحد دابا. طونجونت ناقص بي على جوج زائد تاتا هي ناقص واحد على طونجونت تاتا. متفقين. متفقين لحد دابا في هادشي. متفقين لحد دابا في هاد العلاقات اللي قلت لكم دابا انا. متفقين. دابا ولا كاين شي واحد اش غيدير؟ غيقول طونجونت ناقص بي على جوج زائد تاتا بطريقه اخرى بهذا المفهوم. غيقول غنعمل هنا بواحد الناقص، هي طونجونت ناقص بي على جوج ناقص تاتا. غيقول طونجونت ناقص الفا هي ناقص طونجونت الفا، لحقاش طونجونت هي داله فرديه. غيقول هادي هي ناقص طونجونت بي على جوج ناقص تاتا. طونجونت بي على جوج ناقص تاتا ملي كشفنا شحال؟ لقيناها هي ناقص واحد على طونجونت تاتا. طونجونت بي على جوج ناقص تاتا لقيناها هي واحد على طونجونت تاتا. هاي اذا هادي كتساوي ناقص واحد على طونجونت تاتا بحال اللي خرجت لينا دابا. متفقين. ولكن هادشي كيصعب عليا، يسهل الدائره ساهله. متفقين. نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في الدائره المثلثيه، نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في الدائره المثلثيه. المهم اللي باقي عنده شي مشكل في الدائره المثلثيه يقولها لي باش نعاود نشرح هادشي، باش نعاود نشرحو ان شاء الله. المهم في الحصه المقبله ان شاء الله غندوزو لكتابه الشكل المثلثي، وندوزو بعض التطبيقات بعض التمارين خاصين بالشكل المثلثي ان شاء الله، وغنحاولوا نستعملوا فيهم الدائره المثلثيه ان شاء الله.